شو بكي لك امي؟ شو صفنانه؟ ما في شيء امي، ما في شيء. طيب شو شاغل بالك؟ بشو عم تفكري؟ يعني امي شو بدي افكر بهالدنيا؟ مليتي مني ما؟ بلا، أنا متأكدة إنه مليتي مني. لك أمي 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 مشان الله. شو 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 عم تقولي أنت؟ لك إن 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 أنت أمي، أنت لك أنا بخدمك طول العمر. خلص أمي خلص، الله يرضى عليك. شو قصته أخوك اليوم؟ ليش ما مرق لعنا؟ ما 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 ما, ما أمي أنا هذا اللي قالقني. أب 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 أبصر بشو بيكونوا مشغولين. مين هدول؟ شو مين هدول؟ قصدي عاصي وعياش مو دائما مع بعض أمي. يا أمي معلش، بكونوا بلشانين بشغلهم، هلا ما بتلاقيه غير صار عنا.